السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد على القناة. نتمنى أن هذا الفيديو ينال إعجابكم. اليوم جبت لكم مجموعة من الفساتين للسهرات أو الحفلات اللي كيجوا زوينين وكيجوا أنيقين، اللي كيعجبوهم بحال هاد الفساتين أو تقدي تفصلي عليهم لأنهم كيجوا زوينين وكيجوا أنيقين في الفصالة، وكيجوا الموديلات ديالهم كيجوا صراحة زوينين، وكيجوا للمناسبات أو الحفلات، يعني كيصلحوا للسهرات، كيجوا زوينين وكيجوا انيقين. نتمنى انه هذا اللي نال اعجابكم هذا الفيديو او نال اعجابكم هاد الفيديوهات اللي كنقدم في هذه القناة، تشتركوا في القناة، تفعلوا زر الجرس يوصلكم كل جديد، وبارطاجوا لنا الفيديو مع الاحباب والاصدقاء، وما تنساوناش من like لانه like كيرفع لنا الفيديو. كما كتشوفوا كاين هاد الفساتين اللي في هاد الالوان اللي كتشوفوا هاد الالوان ديالهم حتى هما كيجوا زوينين على حساب اللي كيعجبو اللون واللي كيعجبو هاد الالوان ديال الذوق او النوع ديال الفصاله ديالو اللي كتكون مفصلة فيه، اللي كتجي انيقه وتقدي تفصليهم عند اي خياط او ستوري اللي الخياط ديالك اللي كتمشي عنده تفصلي عنده بحال هاد الفساتين اللي صراحة كيجيو زوينين، كيجيو زوينين للمناسبات، للسهرات، يعني هاد الموديلات كيجيو زوينين كما كتشوفوا الالوان ديالهم. موديلات اللي ديال الفصاله اللي كيعجبوهم بحال هاد style. كاين هاد الموديل مولي ديال هاد الفستان في الاخضر كيجي حتى هو زوين، كيجي انيق. كاين هاد الفستان مولي كما كتشوفوا حتى هو كيجي زوين. كاين هاد الفستان مولي كيف هاد اللون مولي كيف ما كتشوفوا اللون ديالو حتى هو كيجي زوين وكيجي انيق في الفصاله، اللي كيعجبهم بحال هاد النوعية ديال هاد الفصاله. كاين هاد الفستان في الاخضر حتى هو كيجي زوين. كاين هاد الفستان في الموف حتى هو كيجي اللون ديالو حتى هو زوين. كاين هاد الفستان في الغوز كما كتشوفوا الفصاله ديالو حتى هو كتجي زوينة. كاين هاد الفستان مولي في l'orange كما كتشوفوا حتى هو كيجي زوين. كاين هاد الفستان في الازرق اللي حتى هو style ديالو كيجي زوين، كيجي للسهرات او السهرات الحفلات، يعني المناسبات كيجيو كامل هاد الفساتين اللي كيجيو انيقين كما كتشوفوا. كاين هاد الفستان مولي في هاد الفصاله كتشوفوها بحالاش عايدة الفصاله ديالو. كاين هاد الفستان مولي كما كتشوفوا حتى هو كيجي زوين. كاين هاد الفستان مولي في الازرق، هاد الشكل ديال هاد الفصاله كيجي واسع من التحت. كاين هاد الفستان مولي في هاد النوعية ديال الفصاله كيجي في هاد الشكليه. يعني حسب الذوق اللي كيعجبهم النوعية ديال الفصاله، او تبغي تغيري في الفصاله ديال الفستان ديال السهرات. كاين هاد الشكليه مولي كما كتشوفوا اللي كتجي حتى هي زوينة. كاين هاد الفستان مولي في هاد الموديل. كاين هاد الموديل مولي ديال هاد الفستان، يعني فساتين لجميع الاذواق اللي كيعجبهم بحال هاد الفساتين. نتمنى انه هاد الفيديو نال اعجابكم، والى اللقاء ان شاء الله في فيديو جديد وموديلات جديدة.